اللهم إني أسألك بمعاقد العز من عرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وبجميع أسماء كتابك وباسمك الأعظم أسمائك الحسنى وبكلماتك التامات المباركات الذي لا يجاوزهن بر ولا فاجر أن تصلي على سيدنا محمد وأن ترزقني علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد يا غالبا غير مغلوب غلبني على أعدائي يا واسع المغفرة اغفر لنا يا رازق الثقلين ارزقنا اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان عسيرا فيسره وإن كان قليلا فكثره وإن كان كثيرا فبارك لي فيه اللهم اجعل لي يد العليا ولا تجعل لي يد السفلى يا فتاح يا رزاق يا عليم افتح لنا فأنت خير الفاتحين وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم إن كنت في أم الكتاب اللهم إن كنت في أم الكتاب شقيا محروما ومقترا على رزقي فامح من أم الكتاب شقاوتي واقترار رزقي فامح من أم الكتاب شقاوتي وحرماني واقترار رزقي واكتمني سعيدا مرزوقا موفقا بالخيرات إنك مجيب الدعوات اللهم إني أسألك بمعاقد العز من عرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وبجميع أسماء كتابك وباسمك الأعظم أسمائك الحسنى وبكلماتك التامات المباركات الذي لا يجاوزهن بر ولا فاجر أن تصلي على سيدنا محمد وأن ترزقني علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد يا
يا غالبا غير مغلوب غلبني على أعدائي. يا واسع المغفرة اغفر لنا. يا رازق الثقلين ارزقنا. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. اللهم اجعل لي يد العليا ولا تجعل لي يد السفلى. يا فتاح يا رزاق يا عليم افتح لنا فأنت خير الفاتحين، وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إن كنت في أم الكتاب، اللهم إن كنت في أم الكتاب شقيا محروما ومقترا على رزقي، فامح من أم الكتاب شقاوتي واقترار رزقي، فامح من أم الكتاب شقاوتي وحرماني واقترار رزقي، واكتمني سعيدا مرزوقا موفقا بالخيرات، إنك مجيب الدعوات. اللهم إني أسألك بمعاقد العز من عرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وبجميع أسماء كتابك وباسمك الأعظم أسمائك الحسنى وبكلماتك التامات المباركات الذي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، أن تصلي على سيدنا محمد، وأن ترزقني علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد يا غالبا. يا غالبا غير مغلوب غلبني على أعدائي. يا واسع المغفرة اغفر لنا. يا رازق الثقلين ارزقنا. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. اللهم اجعل لي يد العليا
वला तजअल्ली यदस्सुफ्ला या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़ु या अलीम इफ्तह लना फ़अन्त खैरुल फ़ातिहीन वरज़ुक़ना वअन्त खैरुर राज़िक़ीन अल्लाहुम्मा इन कुन्त फ़ी उम्मिल किताब अल्लाहुम्मा इन कुन्तु फ़ी उम्मिल किताब शक़िय्या महरूमन व मुक़तर्रन अला रिज़्क़ी फ़म्हु मिन उम्मिल किताब शक़ावती वक़्तिरार रिज़्क़ी फ़म्हु मिन उम्मिल किताब शक़ावती वहिरमानी वक़्तिरार रिज़्क़ी वक्तुमनी सईदन मरज़ूक़न मुवफ़्फ़क़न बिल खैरात इन्नका मुजीबुद दअवात